إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالجمع بين العلم والعمل، لأن الله عز وجل يقول: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أيها الإخوة المؤمنون، العلم أساس الإيمان، والعلم دعامة الإحسان، والعلم ميراث النبيين والمرسلين. وبالعلم نزل جبريل عليه الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبالعلم عرفت الشرائع والأحكام، وبالعلم ميز بين الحلال والحرام، وبالعلم تقام الحجة، وبالعلم تعرف المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد من الله عز وجل على المؤمنين بالعلم، وربط هذا العلم بالخشية والصلاح. فمن ليست عنده خشية ولا صلاح ولا تقوى ولا خوف فهو ليس بعالم في معنى الكلمة. قال الله سبحانه وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. أيها الإخوة المؤمنون، العلم والصلاح توأمان أو شيئان متلازمان، لا يتصور الواحد بدون الثاني، ولا يتصور الثاني بدون الواحد. فالعلم يرافق الصلاح والتقوى، والعلم يلازم الخشية والخوف. وقد ربط الله عز وجل العلم باسمه في سورة العلق: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. هذا العلم كان مرتبطا منذ فجر التاريخ بالعلم والصلاح والتقوى، فكان الأنبياء والمرسلون علماء بالشرائع الإسلامية، وكانوا متواضعين وهينين ولينين. وبعث صلى الله عليه وآله وسلم ليعلم الناس مكارم الأخلاق ومعالي الأمور، فكانت مهمته صلى الله عليه وسلم تلاوة الكتاب وتعليم الحكمة وتعليم الكتاب وتزكية النفوس والقلوب. فلم يتغافل صلى الله عليه وآله وسلم مع تلاوة الكتاب وتعليم الكتاب والحكمة عن تزكية النفوس والقلوب، فإنه ربى الصحابة رضي الله عنهم على هذا المنهج الرباني الإيماني القرآني
القاسي والداني والقريب والبعيد والصغير والكبير. ومن منهجه صلى الله عليه وآله وسلم في التعليم أن أعرابيا جاء وقال: اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد حجرت واسعا، أي ضيقت رحمة الله تعالى التي وسعت كل شيء. هذا هو أسلوب النبي صلى الله عليه وسلم في التعليم. وإن قصة أعرابي كان يقول في المسجد وقصة صحابي اسمه معاوية بن حكم السلمي ليست بخافية علينا، فإن أسلوب النبي صلى الله عليه وسلم بهذه المناسبة للتعليم والتربية أسلوب رصين جيد جميل. فقال الله سبحانه وتعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم بالأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. أيها الإخوة المؤمنون، إن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لم يعكر تعليمه بغلظة ولا بجفوة ولا بعنف ولا بزجر ولا بتوبيخ، بل إنه تكلم شفقة ورحمة ورفقا ولينا. وإنه صلى الله عليه وسلم كان رحمة مهداة وكان نعمة مستاة. وإنه صلى الله عليه وسلم تدرج في تعليم الصحابة. إنه كان يبادر بالجواب على الأسئلة الموجهة إليه، وإنه كان يراعي الفرق بين الأعمار والطبقات، وكان صلى الله عليه وسلم يعطي لكل جليس نصيبه وحقه حتى يحسب جليسه أنه هو أكرم عليه منه. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يلتفت إلى كل جليس التفاتا كاملا. هكذا كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الشأن، وكان كلامه كلاما جامعا لا فضول فيه ولا تقصير. وكان صلى الله عليه وسلم مرة يجمع في كلمة واحدة أو في جمل قصيرة معاني غزيرة. مرة إنه قال حينما سأله عقبة بن عامر: يا رسول الله ما النجاة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أملك عليك لسانك، أملك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. أيها الإخوة المؤمنون، هذه بعض نماذج لتعليم النبي صلى الله عليه وسلم. هذا للكبار، هذا للمدرسين، هذا للأساتذة، هذا للمربين، هذا لجيل الآباء. وأما هناك طلبة العلم والدارسون والتلامذة والمتعلمون وجيل الإعداد فلهم آداب وشروط. فالأدب الأول لهذا الجيل أي جيل الإعداد هو تصحيح النية والإخلاص في العمل، لأن الإخلاص في العمل وتصحيح النية شرط للنجاح في كل شيء. وقد كان هناك في عهد النبي صلى الله عليه وسلم نموذجان، نموذج للصحابة ونموذج للمنافقين. فالصحابة رضي الله عنهم بلغوا إلى قمة المجد والسمو بسبب تصحيح نياتهم، لكن المنافقين خابوا وخسروا في الدنيا والآخرة، وإنهم سيصلون سعيرا ويكونون في الدرك الأسفل من النار بسوء نياتهم. والأمر الثاني لطلبة العلم في هذا الشأن وهو التبجيل والإكرام والاحترام. ومعلوم أن العلم غيور، هذا العلم لا يحصل بأدنى إهمال، بأدنى إهانة للأساتذة وللكتب ولأدوات العلم. فمن ليس عنده تبجيل ولا توقير ولا احترام فإنه يكون محروما من العلم. هذا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه الصحابي الجليل، إنه كان يخدم النبي صلى الله عليه وسلم وكان يوقره ويبجله ويحترمه. فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. والشيء الثالث لطلبة العلم وهو الاستماتة في سبيل العلم، الطلب الصادق في طلب العلم. وذلك هناك مثال لأبي هريرة رضي الله عنه. أبو هريرة رضي الله عنه أسلم زمن خيبر، لكنه في السنوات الثلاث جمع 5000 من الأحاديث، وأكثر الصحابة رواية للحديث النبوي الكريم. هذا دليل على أن الطلبة إذا اهتموا بهذه الجوانب
كانوا علماء الأمة ومصابيح الدجى وقادة العالم. وقد قال الإمام الغزالي وجملته مشهورة: إن العلم لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كلك، فإذا أعطيته كلك فأنت على خطر من أن يعطيك بعضه. وقال بعض العلماء: من ليست له بداية محرقة ليست له نهاية مشرقة. وقال الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى أمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم كل حدهم. اللهم نكس أعلامهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصرنا نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل مأخذ دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.